السلام عليكم، معكم يوسف الغنام كويت تك. محمد ابو من ديرا جيمنج. اليوم عندنا نظارات سامسونج جير في ار انوفيتيف اديشن اللي هي نسخة المطورين هاورد من شركة اوكولوس. طبعا الهاردوير سامسونج، السوفت وير اوكولوس. هذه صورة الجهاز. نشوف البيانات اللي ورا الجهاز، ورا الكرتون اللي هو سامسونج جير في ار. هنا عندكم طريقة تركيب النوت 4. طبعا الجهاز يشتغل بس على النوت 4، وصرحت سامسونج انه مستقبليا راح يكون على باقي الاجهزه. هني عندنا اللي هو باك بوتنز، اللي هو الازرار اللي على الجهاز نفسه، اللي هو التاتش باد. عندنا الفوليوم كي، الباك باتن. اي نعم. عندنا 3 وضعيات اللي هو كاستخدام، اللي هو سينماتيك وايد فيو. عندنا immersive 360 experience اللي هو تشوف على 360 درجة. عندنا ريلاستيك في ار جيمز. هني حاطين بعض الانستراكشن حق الجهاز نفسه، في تحذير من حق الهيلث والسيفتي. خلونا الحين نشوف شو يتكون من الصندوق. زين، نبطل الصندوق. هذا عندنا الكيس مال. بالبداية هذا الكيس طبعا ديزاينه عليه اللي هو علامة الجير في ار. الكيس يعني قوي. وهني البوكس اللي فيه كتيبات التعليمات. خلينا نشوف، نبطل الكتيب نشوف شو داخله. عندكم طبعا هذه اتوقع اضافيه. هذه تكون مثل سبير يتوقع السبير. نشوف شو داخله. هذا المانيوال اتوقع. هذا المانيوال تعريفي حق الجهاز نفسه. اللي هو جيت ستارتد كتشغيل. يعني اتوقع شلون تركب الجهاز. تمام. زين، نحطه هني. ناخذ الحين نشوف الجهاز. كيس هارد. هذا حلو. تبي تسوي الشب ما راح يتعور الجهاز نفسه يعني. شوف النظارة هني. هذه ميموري 16 جيجا بايت SD كارد. هذه طبعا اتوقع انه يعني هم حاطين لك داخل الميموري كونتنت صغير، دعايه حق الجهاز، منها جيمز وتريلرز داخل الاس دي كارد. هذا الوايد. هذه مال التنظيف اتوقع. التنظيف اللي الشاشه والعدسه. عليها علامه سامسونج بعد. شو عليها العلامه نفسها؟ جير في ار. هذا على اساس النظاره من فوق، على اساس ثبتها. الحين عندنا النظاره هذه، القطعه اللي تبدل قبل شوي سبير لها، اللي تكون اريح مثل الكوشن تصير. تشوفون جير في ار اول باي اوكولوس. عدستين. طبعا الجهاز خفيف، ما توقعنا الخفه اللي مره مكان التاتش الباتنز الصوب. هني بوتنز تاتش باد. هذه الباك. الجهاز تركب هالطريقة. تبطل هذه كفر. تركب النوت 4. خلنا نوريهم مثال مثلا. ايوه هذا. اي بس هذا. ايوه الجهاز نفسه طبعا النوت 4 تشغله اول. هو شغال الجهاز نفسه عليه. حلو. بس توصله عن طريق هني الوصله. بس كذي شغال حاليا. الحين شغال. هذا طبعا الفوكس حق ال 3 دي هو اكثر شيء، انك توضح ال 3 دي، تقرب وتبعد هني يكون مال الفوكس. شي شغال. بس تلقى طلقات. ايوه تمام. اكسر التشكيل هذا. زين. تبي تركب هذه؟ تركبها هني. ايوه. بس الطريقة. وهذه الربطة خلنا. نرفع الجهاز شوي. توصله هني.
وزن الجهاز يعني مو ثقيل عادي يعني اتوقع الوزن كله بالتليفون نفسه. الجهاز وايد خفيف. بهالطريقة الحين تشوفون بس على طول تلبسونه وتشغلون النظارة. الحين خلونا مع نشوف الجيم باد. عندنا الجيم باد اللي هو حق الكنترول مال الجهاز نفسه. بنفس الوقت نقدر نستعملها حق أجهزة سامسونج، فحق ربع الجيمز اللي يحبون يلعبون جيمز يقدر يثبت الجهاز يقدر يشوف. طبعا النظارة نفسها لازم يعني في جيمز تحتاج لها الجويستيك اللي هو الجيم باد. بدون الجيم باد ما راح تقدر تلعب الجيمز اللي ما تابعين الجير في ار. هذا الجيم باد المانوال على اساس اللي يبي يعرف طريقة التشغيل شلون تسوي لها كونكت. حتى طريقة المسكة مريحة وأريح من لما تلعب بالجهاز نفسه بروحه. فعندنا الحين طبعا الجهاز نفس السامسونج. ايوه اسحبها ليمامك، اسحبها حسب عرض الجهاز. هي مجرد ان تثبت الجهاز وظاهر ان عن طريق البلوتوث. فبهالطريقة الجهاز يكون يعني جدا عملي ومريح حق اللي حاب يلعب جيمز على الموبايلز نفسه او السمارت فونز. طبعا احنا الهدف من الجويستيك مع الفي ار، لان الفي ار تحتاج الجويستيك على اساس انها تلعب الجيمز، ما اتوقع راح نستخدم التليفون هني، راح نوصله بالجير في ار، وهذا راح يكون شابك عن طريق البلوتوث. فان شاء الله بعد شوي بيكون عند تشوفونا مع تجربة للنظارات نفسها الجير في ار مع الجيم باد. الحين عشان نشغل الجيم باد ونقدر نفعله على الجيمز في مثل درايفر او ابلكيشن نزله اللي هو اس كونسول. تسوي له انستول، سيرش اند داونلود. فبعد ما ينزل عن طريقه نقدر نشبك الجيم باد على الجهاز نفسه عن طريق البلوتوث. يعني مثل تعريف هو درايفر حقه. كم حجمه؟ ما يبين معي هني. اوبن. اوكي. شوف لعبة سونيك هذه، شغلها طق عليه. مو طريقة اللعبة هني، يعني حتى سهل لك الطريقة وبالعكس يعني ما في أي صعوبة. والله هذه شغلة أنصح فيها يعني جدا مفيدة. فجربناها مع لعبة سونيك وأتوقع راح تفيدنا وايد بألعاب ثانية خاصة حق ربع الفن رن. كأنك قاعد تلعب على سيجا، يعني ما في أي اختلاف، يعني حتى يزيد المتعة للعب. الحين خلينا ننتقل حق الجهاز السامسونج جير في ار ونشوف استخدام الجويستيك مع الجير نفسه. مثل ما قاعد تشوفون هذا الجهاز وانا لابسه. مثل ما تشوفون احنا حاليا في الواجهة الرئيسية للبرنامج او الجهاز. على اليسار نقدر نحصل اللي هو الستور، خلنا نلقي نظرة عليه.
طبعا داخل الستور نقدر نحصل مجموعة الألعاب ومجموعة البرامج اللي نقدر نستخدمها حق الجهاز. مثل ما تشوفون برامج متنوعة وألعاب متنوعة. احنا طبعا نزلنا كم لعبة بالجهاز وراح نستعرض بعضهم. خلينا ننتقل حق السينما. خلينا ندش اللايبرري. هني اماكن التخزين، يعني اي شيء تنزله بالجهاز او على الميموري كارد راح تلقاه موجود داخل اللايبرري. هذه المجموعة. السينما اللي هي اوكيولوس سينما، خلينا ندش عليها. لودينج بسيط. طبعا حاليا انا داخل السينما مثل ما تشوفون. هذه الواجهة الخارجية، يعني قبل لا تدشون للقاعة. هذا المنيو الرئيسي. يعني هني اقدر اختار التريلرز، اي تريلر ابي اشوف. مثلا خلينا نشوف فيلم ذا هوبت. هذه الصالات، انا حاليا في اكبر صالة مثل ما تشوفون. كأني قاعد داخل السينما بالضبط. كراسي يمي بس ما في احد الا انا قاعد. هذه قاعة، خليني اوريكم القاعة الثانية. هذه قاعة البيت او الهوم ثياتر، يعني كأنك قاعد ببيتكم. شغل تمام مضبوط. وفي عندكم القاعة الثالثة اللي هي على القمر، انت قاعد بالفضاء. وهذا الشاشة يعني تمام. آخر قاعة اللي هي الفويد، هذه تتميز انها تنتقل اي مكان تحرك راسك. يعني لو انا مثلا بلف راسي يمين يسار، او مثلا بنسدح على الفراش بشوف لي فيلم او مسلسل، هذه الشاشة راح تتحرك مع حركة راسك. يعني راح تكون مريحة اذا انت ناوي تنسدح على الفراش او ايا كان. خلينا ننتقل حق القاعة اللي هي الكبيرة ونشغل الفيلم او الدعاية. مثل ما تشوفون الشاشة كبيرة. طبعا التصوير 3D، واقدر اتحكم بدرجة 3D، يعني اخليه بارز اكثر او اني اقلل. مثل طريقة السينما لو تلاحظون هم الإضاءة بالقاعة تختلف. يعني إذا اللقطة شوية فيها سواد تلقى القاعة تصير شوية ظلمة، والعكس صحيح. هذه نبذة بسيطة عن الدعايات. خلنا نطلع برا. في طبعا النوع الثالث اللي هو المالتي سكرين. هذه ميزتها ان القاعة راح تنقسم حق كذا شاشة. مثلا ندش على ذا ميز رانر مثل ما تشوفون. شوفوا شلون الطريقة صارت، ان المكان صار فيه 3 شاشات. هذه هم واحدة من القاعات الموجودة. وطبعا الملف الاخير ماي فيديوز، اللي هو الفيديوهات اللي موجودة بالاس دي كارد او عن طريق الميموري العادي مال التليفون نفسه. خلينا ننتقل حق الالعاب. مثلا ندش لعبة فانغارد 3.
انا حاليا داخل اللعبة مثل ما تشوفون. I feel like I can almost touch it. We can play with celestial bodies later. I'm detecting an increase in hostile activity ahead. Departure would be recommended. You're no fun. Switch me to your view. This is weird. It's like my arm is on the wrong مثل ما side. تشوفون You'll get used to the هذه mirror واحدة من image. الألعاب. Probably طبعاً more natural للحين ما when you're lying in بلشت. front of me. الحين راح Besides, تبلش. you lack a certain situational awareness. This will help. مثل ما تشوفون هذا أنا لازم أوخر عن This might seem logical, الصخور، but I've learned you're not لازم ما always أدعمها، driven by common sense. فلازم أتحرك، يعني لازم أحرك راسي على أساس Things will get إنه very hot. ما Sure thing, أحشهم. boss. أنا حاليا قاعد أحرك راسي بس. Might I recommend avoiding collision with those big rock-shaped things? They will damage your heat shield. Geez, really? Why they seem perfectly cushiony to me. هذه اللعبة راح تدوخني، بس أنا بغيت أوريكم نبذة بسيطة. هلا أطلع من اللعبة. هننتقل مثلا حق شغلة ثانية داخل البرامج اللي هو الأوشن ريفت. هذا الأوشن ريفت داخل المحيط. فكرة البرنامج انه كأنك انت داخل الاكواريوم، يعني قاعد مع السمك، مع اسماك القرش. هنحط لكم اللي هم الاسماك القرش. مثل ما تشوفون انا داخل القفص اللي هم دائما ينزلون فيه الغواصين. اتوقع يعني باي لحظة راح نشوف قرش. هذا واحد كاهو. يعني ما شاء الله الجهاز يعيشك الجو، تحس نفسك انك صدق قاعد يعني بالمكان. هذه كانت نبذة بسيطة عن الجهاز واستخداماته، ومثل ما قلت لكم ان البرامج متنوعة، وبرامج يعني وايد ما اقدر اعرض لكم اياها كلها حاليا، بس انصحكم انكم تجربون. يعطيكم العافية على المشاهدة. طبعا شفتوا تجربة الجهاز وطريقة استعماله، ويعني من خلال التجربة تبين لنا بعض العيوب اللي احنا لاحظناها، ونتمنى ان شاء الله عن المستقبل القريب لما تنزل النسخة الرئيسية ان تعدلها الشركة وتصلحها. اول عيوب شفناها اللي هو من كثر اللبس مع الوقت تضبب الشاشة داخل، وبنفس الوقت تحس مثل قمته وانت لابسها. العيب الثاني اللي هو البكسلات بالفيديوهات اللي احنا عرضناها، بس للعلم يعني بس نبي نتأكد يعني مستقبلا بنشوف اذا كان العيب من الفيديو نفسه اللي هم حاطينه بالتريلر او من الجهاز. اخر عيب لاحظناه اللي هو الشحن. الجهاز يعتمد كليا على شحن التليفون نفسه، يعني ما في بطارية او شيء تشحن فيها الجهاز او بطارية خارجية انت تضيفها. فهذه العيوب اللي احنا شفناها الى الان بالجهاز. اما من ناحية الجهاز ككل كمميزات، يغنيك عن التلفزيون، يحسسك انك قاعد بالسينما. يعني اذا كانوا الناس من الربع اللي يحبون السينمات او الافلام وايد راح يستمتعون فيها.
خفيف الجهاز اللي لاحظناه. وزن ما حسينا بوزن، ما اثر ويانا. تقدر تستعمل سماعات خارجيه على اساس انه يعزل الازعاج الخارجي حواليك. وللامانه يعني ان شاء الله اللي نزل نشوف شيء احسن من هذا. يعطيكم العافيه على المشاهده. كان معاكم اخوي يوسف من كويتك، ومعاكم محمد من ديرا جيمنج. ان شاء الله يكون الفيديو اعطاكم مختصر مفيد عن الجهاز، ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات ثانيه. مشكورين.